سلام البنات، صافا لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديده لموضوع كيقيسنا حنايا كاع لي فام، سورتو لي فام. دونك قولوا لي شكون فيكم اللي ما عياتهاش هاد لا كيسيون ديال اش غنطيب اليوم ولا اش غنوجد اليوم؟ شكون فيكم اللي ما كتحش الفريغو وكتبقى واقفه قبالته كتقول اش غنوجد؟ جو سي سي فاتيغون، سي ستريسون، مي الحمد لله صافي بريسك ان نون دابا وانا دايره واحد لا بلانيفيكاسيون ديال توت لا سيمين، يعني ان مونو كنوجد ان مونو ديال لا سيمين، يعني 7 ايام في السيمانه كندير فيها كاع لي غوسيت. دوكو سا مو بيرمي دو فير بليزيور شوز ولا كنربح الوقت. شحال هادي حتى انا ما كنتش كنلقى الوقت نتهلا في راسي، حيت بزاف منكم سولتوني نهيله كيفاش كديري ولا كيفاش كتلقاي الوقت تهلاي في راسك اون ميتون دي ماسك، وكيفاش كتهلاي فول ديك راجلك دارك قرايتك. راه بحالي بحالكم، انا عندي 24 ساعه حتى نتوما عندكم 24 ساعه، سي نورمال. المشكل فين كاين؟ ما كاينش في الوقت، كاين في لورغانيزاسيون. راه الا عطيتو لكل حاجه وقتها ونظمتو كل حاجه راه سي نورمال غتلقاو حتى نتوما الوقت فين ديروا داكشي اللي كيعجبكم. Donc restez avec moi, je vais vous partager mes astuces et comment je planifie mon menu de la semaine et mes courses. Surtout جبت لكم واحد ديسير اللي سميتو الكنافه بثلاثه ديال المكونات كيجي ساهل ماهل. ما تنساوش تابوناو وتكليكيو على الجرس باش يوصلكم مي بروشين فيديو، اي اوسي نوبلي با لي كومونتير حيت هما اللي كيشجعوني. جوج ديال الطرق عندي باش كنبروغرامي لي غوسيت ديال لا سيمين. اول حاجه كنمشي للفريغو كنحلو كنشوف واش عندي دي ليغوم ولا دي فروي اللي غيفسدوا، دونك بهم كنبدا، يعني كندير داك 2 3 بلي غوسيت اللي غيفسدوا لي. ولا تو سامبلومون فاش كيكون الفريغو خاوي، يعني ما بقات لي حتى شي حاجه، صافي كنبلانيفي لي غوسيت اللي شهوتي فيهم ولا اللي بغاوهم في الدار وكنمشي ندير لي كورس. Et je profite aussi pour nettoyer le frigo une fois par semaine. كنقيه بالخل والماء، صافي هادشي باش كنغسلو وكندوز بان طورشون humide de temps en temps. وباش يبقى لكم الفريغو نقي لمده طويله، اون فوا تبان لكم شي تاش حيدوها. هذه قاعده خذوها في حياتكم اليوميه باش الحاجه تبقى لكم نقيه، ديما دوزوا عليها بيديكم. Pour planifier les recettes, c'est simple. Soit je m'inspire de ma mère, soit de YouTube, Instagram, كاين des applications, كاين le Thermomix, عطا الله. Pour le week planner انا خديته من كرودفات وكنفضل نكتب بيدي حيت كاينين دي ابليكاسيون دابا، مي انا كنفضل نكتب بيدي باش نقلل شويه من الادمان ديال التليفون. Avant de faire la liste ou les courses, je regarde d'abord les promotions li kainin. C'est pas facile la vie en Belgique, tout est cher. Du coup, j'essaie de faire un peu d'économie حيت كيف ما عارفين يد وحده ما كتصفقش، صالير واحد ما تيكونش كافي. Et c'est parti pour faire les courses. Généralement كنتقدى مرة في السيمانة tout ce qui est légumes, fruits, fromage، مهم داكشي اللي غنحتاج في السيمانة، parfois حتى ل 2 semaines. و les grands courses كنديرهم une fois par mois اللي كنتقدى فيهم les féculents, la viande، مهم داكشي اللي ما غيخسرش اللي ما غيفسدش. حاجه ضروريه en faisant les courses خاصنا ناخذو لي ساك معنا حيت كنساوهم et puis on se retrouve avec un stock ديال السكان في الدار. une application اللي كتعاوني في لا ليست ديال لي كورس. دونك فاش كنكون في قلب المغازان صافي اي حاجه خديتها كنكوشيها باش كتحيد، والافونتاج اللي فيها هو انه يمكن لكم تبارطاجيو لو كونت مع فوتر ماري مثلا، والحاجه اللي تقضيتوها ولا الحاجه اللي بغيتوها يمكن له هو يشوفها عنده ويمشي يشريها. une application اللي je suis sûre et certaine الا استعملتوها في كاع لي برودوي ديالكم ما غتشريو حتى شي حاجه، حيت هادشي اللي كيوقع لي. كتانديكي لي ديفو لي كاليتي ديال لو برودوي، كتعطيكم لو بورسونتاج ديال لي زاديتيف، مهم اكسيتيرا. غنخليها لكم في لا بار دانفو. سينو قبل ما كنخرج من المغازان حتى كنفيريفي لو تيكي حيت شحال من خطره كيغلطوا. يقدر يبان لكم هادشي اللي كندير يعني تضييع ديال الوقت ولا كياخذ الوقت بزاف، ولكن كنفضل انني نجلس غير ساعه ديال المغازه tous les dimanches on planifie la semaine au lieu de me prendre la tête
كل نهار اش غندير لغد ليه. ديت مو ان كومونتير الا حتى نتوما كتبلانيفيو لا سيمين ديالكم ولا سي دو زعما سي vous avez des autres méthodes حتى هما بارطاجيوهم معايا. Une fois que nous sommes dans je commence par vider les aliments اللي غيمشيو directement للكونجيلاتور حيت باش ما يفسدوش. après كندوز لي ليغوم لي فروي حتى هما كنديرهم في الثلاجه. كاينين دي ليغوم اللي ما كنديرهمش بحال البصله والبطاطا وداكشي. بالنسبه لي زافونتاج ديال لو ميل بلانر فرانشمون il y a une grande différence في لي ايكونومي. دونك فاش كنكون دايره البلانين كنمشي كنتقضى غير داكشي اللي خاصني. دوكو ما كنبقاش نضيع الوقت ونشري شي حاجه اللي انا ما عنديش الغرض بها وغتفسد ليا من بعد. هالو غاسبياج ما كاينش. حاجه واحده اخرى ليكيليبراج اليمونتير يعني كان ايكيليبريو لي غوبا ديال الليل اون فونكسيون شنو كلينا في النهار. الا تقلنا في النهار ناكلو خفيف في الليل. والافونتاج الكبير بالنسبه ليا هو لا سيرينيتي و لو غان دو طون. يعني ابري اون جورني ديال الخدمه ولا ديال القرايه اوني فاتيغي وما عندناش الخاطر باش نضيعوا الوقت ولا باش نطيبوا. اون فوا كتكوني ديجا موجده لو منيو ديالك على لافونس كتعرفي شنو غطيبي كتدخلي ديريكتومون وكتوجديه. بلانيفي سي روبا ماشي ضروري انكم تاكلوا سباكيتي اللي راكم درتوها lundi alors que vous êtes invité ou là vous avez des invités. Non, planifier ces repas c'est faire face aux imprévus ou là les envies de dernière minute. donc الا تشهيتوا شي حاجه في اخر دقيقه راكم يمكن لكم توجدوها ماشي راكم مقيدين بداك المنيو اللي درتوه ولا غد ليه صافي غتباسيو لا غوسيت سويفونت. من بعد ما غسلت وعقمت لي كورس كنجي وكنرد كل حاجه لبلاصتها. خليو ليا في التعليقات الا بغيتوني ندير لكم اون فيديو خصيصا كيفاش كنظم لي كورس ديالي وكيفاش شنو هما الطرق اللي كندير باش كنحافظ على الفواكه ولا الخضر لمده طويله. وقبل ما نسالي حتى كنجمع لي ساك وكنردهم لبلاصتهم باش كيجيوني ساهلين بوغ لي بروشين كورس. غندوزو دابا نصوبو لو ديزير. غنحتاجو 2 كيسان ديال الماء، كاس ديال السكر، 80 غرام ديال الزبده، 250 غرام ديال القطايف اللي كيتباعوا شي لي ترك، وغنحتاجو 300 غرام ديال الموزاريلا. غنخلي لكم المقادير في صندوق الوصف. اول حاجه غنصوبو هي السيرو اللي غنسقيو به الكنافه. غندير كاس ديال السكر ونزيد عليه 2 كيسان ديال الماء مع طريف ديال الحامض وغنخليهم يغليو. من بعد ندوب الزبده اللي بها غنخلط داك الشعريه. كيف ما كتشوفوا هنايا السيرو يعني هو بدا كيطيب، ما خاصوش يكون ثقيل ما خاصوش يكون خفيف بزاف. غنجي وغنبدا نفكك ديك القطايف ولا الشعريه مزيان حيت كتكون مزيره بديك الضغط في الباكيه. ملي حليتها وساليت غنجي وغنطفيها في الزبده ولا غنديرها في الزبده ونبقى نخلط مزيان حتى تشرب ديك الزبده كامله. خديت مقله ديال الطيفال ودرت فيها معلقه ديال الزبده كبيره ومعلقه صغيره ديال السمن. علاش درتو ماشي ضروري ديروه ولكن هو كيعاون الزبده باش ما تحرقش دغيا. ودابا غندير الفرomage. نورمالمون كيصوبوها بواحد الفرomage سبيسيال سميتو عكاوي يمكن في تركيا ولكن ما كنلقاوهش هنايا بزاف، داكشي علاش عوضتها بالموزاريلا. غنجي دابا وغندير لا دوزيام كوش ديال الشعريه وغنبرك عليها مزيان، يعني بحال غنقرصها شي شويش نخليها طيب على نار مهيله، ولكن نطيب جنب بجنب ماشي نديرها غير في الوسط. نبقى نخلي جنب يطيب وجنب يطيب ومن بعد عاد الوسط. مني طابت كنقلبها يعني 5 دقائق من بعد وكنقلبها، وهذا هو اللون ديالها اللي خاصو يكون. هي دغيا كطيب. باش تعرفوها طابت خاصكم تشوفوا الجناب ديالها واش تحمروا وتتبقى تتحرك. دابا غنقلبها على الجنب الاخر باش طيب واحد 7 ولا 5 دقائق وغنخليها في المقله شي 10 ديال الدقائق باش داك الفرomage يزيد يطلق.
وغنسقيها من بعد بداك السيرو كامله. بالنسبه للناس اللي دايرين الريجيم ولا ما كياكلوش السكر بزاف، عوضوا السكر بالعسل، يعني صوبوا داك السيرو بالعسل والزبده، ديروا الزبده ديال الصوجه حيت ما فيهاش لي كالوري بزاف. وبيان سور الناس اللي ما دايرينش الريجيم حتى هما خاصهم ياكلوا ويقيسوا لا يصدقوا غارقين في الكيلوات. دابا وقت الدغيساج اللي هما كيديروا فيها البيستاج، انا ما كانش عندي دي بانيت بالنوا ولا الاكاجو، مهم فواكه جافه عندكم في الدار هرمشوها وزوقوها بها كتجي غزاله. انا النهار جربتها دابا ما بقيتش باغا ناكلها بالزنقه، ولا بروشين فوا غنولي نجربها ان شاء الله، وغندير فوق منها البيستاج حتى يعطيها واحد لا كولور زوينه. كنافتنا وجدات كيف ما شفتوا، يعني ماشي ضروري يكون عندنا نفس المقادير ديال التركيب، يمكننا نعوضوهم بحويجات عندنا هنايا واخا هكاك جات غزاله. جربوها وردوا عليا الخبر، راكم الا درتوها ما غتوليوش تطلبوها بالزنقه ولا تمشيو تبقاو تخموا انكم تمشيو حتى لتركيا باش تاكلوا الكنافه. الفيديو ديالنا سالات ما سخيتش بكم، كنتمنى نكون فدتكم بشي حاجه، وما بعدا فوزافي ابخي دي شوز. ما تنساوش تدعموني بلي لايك ديالكم بلي كومونتير، حيت هما اللي كيشجعوني نعطيكم اكثر واكثر.